إن الحمد لله الأكرم الذي خلق الإنسان وكرم وعلمه من البيان ما لم يعلم. فسبحان الذي لا يحصى امتنانه باللسان ولا بالقلم. نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا وقمرا منيرا فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد وفي فرقان الحميد قل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن من الرحيم ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا وشدادا وجعلنا سراجا وهاجا وان وزلنا من المعسرات وان وزلنا من المعسرات ماء سجاجا لنخرج به حبا ونباتا صدق الله العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على مولانا محمد وعلى آل سيدنا মেঘময়ূরী পশ্চিমেতে যেও আমার সালাম নবীর দেশে দিও যেথায় আমার প্রিয় রসল ঘুমায় হুম সইয়দা মৌল না মোহেদালি সইয় দে মৌল মোহেমদ জোরে সোরে মহাবতের সৈস করে পড়ন বলা গল্ল বিকমালিহি كشف الدجى بجماله حصانة جميع خصاله صورة يوسف بدار حكمة لقمان ما قارئ بَارِي يهدي للساد ما بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حُصُونَةِ جميع خصاله صلوا عليه نسيم جانب بطها گزر کن محمد را خَبَرَكُنْ بَلَغَ بلاغ بكماله كشف الدجى بجماله حصونه جميع وخصاله سلوا عليه واله